Do it now, kid. You ready for a swim, BD? السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم جميعا في فيديو جديد من كازكس واحد ضد العالم 1 against the world. فيديو اليوم زي ما انتم شايفين شكله شوي مختلف، واشرح لكم بشكل موجز ليش قبل ما نحكي ان شاء الله عن ستار وورز. اول واهم نقطة وهي النقطة الرئيسية في التغيير اللي راح يحصل لك على قناة كازكس، نصائح ومعلومات عن العاب انا بلعبها او بجربها شخصيا ولقيتها ساعدتني اثناء تجربتي للعبة. وطبعا لو عرفتها من قبل تجربتي للالعاب كانت حتكون جدا أسلس من نقطة رقم 2، مراجعة بسيطة ورأيي الشخصي عن اللعبة بعد تجربتها من دون طبعا حرق أو أي إني أخرب عليكم وأعملكم سبويلرز قدر الإمكان إن شاء الله. طبعا قناة كازكس مو مجرد قناة على اليوتيوب، زي ما انتم عارفين قناة كازكس متواجدة على التويتر وعلى الانستغرام، وفي طبعا منصة ثالثة متحمس إني أخبركم عنها إن شاء الله، فستيك اراوند وخليكم لاخر الفيديو عشان تعرفوا عن الموضوع. على منصة التويتر راح اوصلكم ارائي ومراجعتي للالعاب بشكل مبسط. المراجعات والآراء الشخصية تبعت اللي راح تلاقوها على اليوتيوب راح تكون إن شاء الله متواجدة على تويتر بس بشكل بسيط يناسب للتويتر بما معناه، وراح أوفر لكم آخر أخبار الألعاب وأخبار عن تكنولوجيا بتهمني بإذن الله بتكون بتهمكم أنتم كمان. على الانستغرام راح تكون في مقاطع من تجربتي للألعاب اللي بجربها. طبعا ممكن هلا تتساءلوا إنه من وين راح تشوفوا هالمقاطع إذا قناتي على اليوتيوب راح تغير اتجاه وتوجهها. هنا بنيجي للنقطة الأخيرة اللي أذكرها قبل ما ندخل في الريفيو، وهي ان شاء الله قناة كازكس راح تكون متواجدة على التويتش. تابعوني على قناة تويتش ان شاء الله عشان تشوفوني لايف بجرب الالعاب اللي راح اوفر لكم اياها واعملكم عليها ريفيوز. راح اكون ان شاء الله متواجد على التويتش في جدول معين راح انشره معاكم واشارككم اياه في اخر الفيديو، فتأكدوا انكم ضلكم للنهاية عشان تعرفوا الجدول ايش هو. ستار وورز. لعبة ستار وورز جيداي فولن اوردر هي لعبة اكشن ومغامرات من شركة ريسبون، الشركة نفسها اللي عملت لنا لعبة تايتن فول 2 ولعبة ايبكس ليجند وغيرها من الالعاب. اللعبة تم اصدارها بأواخر 2019 ومتواجدة على اجهزة البلاي ستيشن 4 الاكس بوكس وعلى الكمبيوتر. طبيعي تكون احداث اللعبة مرتبطة بافلام ستار وورز، مش حتكون لعبة ستار وورز اذا ملهاش دخل في الافلام، وخصوصا الحلقة رقم 3 ستار وورز ابيسود 3 Revenge of the Sith. فلذلك بنصح كل اللي راح يلعب هاي اللعبة أو اللي بيلعبها يحضر هذا الفيلم عشان تكون وقع القصة والأحداث اللي بتصير في الألعاب يكون لها أثر وقع مختلف عليه بعد ما يكون عارف القصة. طبعا اللعبة بشكل عام عجبتني الصراحة، اللعبة رائعة واللعبة يعني it delivers a good and a nice story. الجرافيكس في اللعبة كانوا من أكتر الأشياء اللي طبعا eye catching وبتلاحظوها بأول ما تجربوا اللعبة. ملامح الوجه من أحسن الملامح اللي شفتها كل الألعاب اللي جربتها، أو من أحسن الملامح اللي شفتها من كل الألعاب اللي جربتها. كيف يعني تعبير الوجه شبه رياليستيك بشكل جدا جدا متقن، فهاي الشغلة من الأشياء اللي جذبت انتباهي أول ما لعبت اللعبة. الساوند تراكس في اللعبة طبعا إشي رائع، بتشوفوني أنا أصلا بنبهكم إنكم تسمعوا الساوند تراك خلال اللعبة، حط لكم البلاي ليست في البلاي كاردز فميك شور إنكم يو تشيك ات اوت. القصة طبعا مش سطحية نهائي وبتشد الشخص انه يكمل اللعبة عشان يعرف ايش هيصير بعدين بالاحداث. وإشي جدا بحبه في العاب الفيديو اللي هو لما القصة بتربطك في الشخصيات تبعت اللعبة، بتكون انت مهتم ايش راح يصير في هاي الشخصية وايش راح يصير في هذيك الشخصية. اسلوب القتال فيها مشابه لمعظم العاب الاكشن والمغامرة. واجي لنقطة بتهمني انا شخصيا هي شغلة الكستمايزيشن. لما يكون عندك نفس اللعبة زي الباقي ولكن تلاقي انه كل شخصية او كل شخص بتكون شخصيته متفردة بسبب هذا الكستمايزيشن، منه يعني الاوتفيت تبعت الكاركترز، منه الويبنز وما الى ذلك. ولعبة ستار وورز ما بتأثرش في هذا الموضوع وانا هاي الشغلة حبيتها فعليا. نيجي لبعض الاشياء اللي انا حسيتها شوي سلبية في اللعبة. they are not deal breakers، وطبعا هاي الاشياء اللي انا لقيتها شخصيا سلبية بالنسبة لي، احتمال انتم ما تكون عندكم هاي السلبيات نفسها، واحتمال توافقون الرأي في السلبيات اللي انا وجدتها شخصيا. بشكل عام حسيت اللعبة لسه لها مجال للتطور والتحسن في بعض النواحي، ومن هاي النواحي اللي هي أسلوب القتال. بعض السلبيات اللي لقيتها في نظام القتال إنه بعض الشخصيات أو الوحوش عندها حركات هجوم غير واضحة شوي، فبالتالي أنت ما بتكون بالنسبة لك واضح إذا هو عم بيهاجمك حاليا في هاي اللحظة ولا لا، فأنت ممكن تكون مهاجم عليه وهو بنفس الوقت هاجم عليك، وبالتالي أنت بتاخد دامج من هذا الموضوع.
ما بتقدر تميز اذا you have to parry او you have to block or you have to roll or you can continue the attack. النقطة الثانية بالأسلوب القتال اللي هو استرجاع الخبرة. هاي النقطة بالنسبة لي سلبية وإيجابية بنفس الوقت. إيجابية إنه الخبرة تبعتك، الإكسبيرينس تبعتك والهيلث تبعك تقدر تسترجع من الشخصية اللي طبعا managed to kill you or to put you down. الإشي السلبي في هاي النقطة هي شغلتين. الشغلة الأولى الشخصية اللي kills you، الشخصية اللي بتقتلك أو بتخليك تخسر أرواحك جميعها ولازم ترجع وتاخدها منها بكون لونها أصفر. طيب اشرح لكم بشكل مفصل أكثر. في بعض الشخصيات وبعض الوحوش في اللعبة عندهم هجوم غير قابل للصد، مما يعني انه انت لا بتقدر تعمل له بلوك and you have to evade. هاي النوع من الهجوم بكون معين او بكون محدد بشغلتين. اللون تبع الهجوم، الشخصية بصير لونها مختلف لما تنزل عليك هذا الهجوم، وفي صوت. فانت بالتالي لما يكون عندك هاي الشخصية او المونستر لونها اصفر لانهم قتلوك اول مرة، انت ما راح تقدر تميز اذا راح يهجم عليك الهجوم قابل للصد او لا. فبالتالي هون لازم تكون مركز جدا على الصوت. هذا الموضوع ممكن يكون صعب بما انك انت بتكون مركز في القتال وبتحاول تتجنب الهجوم من عدة نواحي. الشغلة رقم 2، لما when you actually land a hit على الكاركتر اللي قتلتك اول مرة and you gain back your XP، تسترجعوا الخبرة تبعتكم والهيلث تبعكم، بصير التصوير بشكل بطيء. هاي الشغلة بتعيق عليك انك تعمل رد فعل على الهجوم اللي راح يجي عليك من بعد ما انت هجمت هاي الشخصية واسترجعت الاكس بي تبعك. كثير من المرات وانا بقاتل يا اما شخصية يا اما وحوش بسترجع الاكس بي تبعي والخبرة تبعتي، ولكن لانه بسبب التصوير البطيء الشخصية اللي انا بهاجمها actually hits me and manages to land a hit، لانه كان التصوير بطيء وما كان عندي وقت كافي اني اعمل رياكشن على الموضوع. السلبية الثانية اللي أنا لقيتها كانت مأثرة علي شوي اللي هو نظام الخرائط فيها. الخريطة إذا بتشوفوها برضو بأول فيديو إلي أعتقد كنت بمدحها جدا، والخريطة بشكل عام فعليا نظامها إنها تكون هولوجرام وبشبه إنها 3D بيساعد جدا على إنك تعرف موقعك وين. ولكن كان في نقطة واحدة تمنيت إنه يكونوا ضايفينها، كان جدا رح تسهل عليكم اللعب وإنكم تروحوا على وجهتكم بأسرع وقت ممكن، وهي نظام المارك، انك توضع علامة. للأسف الخرائط في هاي اللعبة ما بتقدر تعمل عليها مارك، ما بتقدر تحط علامة عشان انتوا لما تسكروا الخريطة يكون عندكم مؤشر على وجهتكم اللي انتوا رايحين عليها، فبالتالي ما بتحتاجوا تفتحوا الماب كل دقيقتين او 3 عشان تتأكدوا انتوا رايحين وين. فهاي الشغلة لو ضافوها كانت جدا راح تكون مفيدة، او انا حسيتها جدا كانت راح تكون مفيدة بالنسبة لي. النقاط الجاي هي عبارة عن نقاط انا شخصيا يعني كنت مركز عليها، احتمال انتم ما تكونوا ملاحظينها اصلا، فام ريلي نتبيكينج في هاي المرحله. من احدى هاي النقاط هي الاكسكيوشن. ايش يعني الاكسكيوشن؟ معناته لما انت الشخصيه او الوحش اللي بتهاجم عليه توصل روحه لليفل معين، فبالتالي شخصيتك بشكل اوتوماتيكلي راح تقضي عليها من دون ما انت تحتاج تعمل اي شيء. هذا السيستم في اللعبه كان متواجد، ولكن للاسف بحس كان لازم شوي تطوير. يعني انا كنت متوقع انه يكون مور هيفي مور ديب، او الامباكت تبعه ياثر عليك بشكل اكبر، زي مثلا اللعبه المشهوره بالاكسكيوشن تبعتها اللي هي مثلا جاد اوف وور. لعبه ستار وورز صحيح انها مش لعبه دمويه بمقدار لعبه جاد اوف وور، ولكن بما انهم حطوا نظام الاكسكيوشن في اللعبه تمنيت انه يكون متقن ومحسن بشكل احسن من اللي هي حاليا فيه. نقطه ثانيه وهي بتخص عاده الوحوش اللي حجمها كبير، حسيت انه حركتهم مش طبيعيه، بما معناه it's not that much organic. لما تشوفوها بتحسوا فعليا فيها انه كان ممكن تكون سلسة اكتر وطبيعية الحركة فيها اكتر بالشكل اللي هي كانت فيه. واخر نقطة ما قلت لكم انه الستوري مش سطحية ابدا، ولكن كان ممكن تكون برضه أديت او يعني صارت بشكل اعمق مما هي عليه. نيجي للنصائح والتوجيهات عن اللعبة اللي انا شخصيا لقيتها مفيدة. اول نقاط رح اذكرها اللي هي ممكن تكون بديهيات واللعبة نفسها بتذكرها، ولكن احنا مع التقدم في اللعبة ومع الحماس يعني مثلا في القتال ممكن ننساها. النقطة رقم 1 وهي عداد الصد. انتوا لما بتصدوا الشخصيات الهجوم تبعها بيأثر عليكم او إله وقع على الصد تبعنا، فبالتالي في مؤشر في بلوك ميتر متواجد فوق مؤشر الروح تبعنا الهيلث ميتر تبعنا، إله مدى معين. اذا انتهى هذا المدى او اذا انتهى هذا المؤشر فبالتالي احنا رح نكون غير قابلين للصد وعرضة للهجوم من اي ناحية. فبالتالي دائما خلوا عينكم على هذا المؤشر. بعض الاحيان ممكن ننسى حالنا ونضلنا صادين وننسى انه في هذا المؤشر، وبالتالي بتصير عرضة ومفتوحين للهجوم. النقطة رقم 2 اللي هي الهجوم الغير قابل للصد. زي ما ذكرت لكم في بعض الشخصيات
عندها القابلية انها تعمل هجوم احنا غير قابلين على صده. وكيف بنميز هذا النوع من الهجوم؟ بنقطتين. النقطة الأولى الشخصية رح تصير لونها أحمر، فبالتالي لما أنتوا تشوفوا إنه الشخصية صار لونها أحمر ما رح تكونوا قابلين على صد هذا الهجوم القادم منها. نقطة رقم 2 واللي هي اللي ممكن تفيدنا بشكل أكبر هو الصوت. رح ألعب لكم جزء من الصوت عشان تتميزوا. هذا الصوت أول ما تسمعوه معناته إنه جاي عليكم هجوم أنتوا رح تكونوا غير قابلين على صد. فبالتالي إذا كنتم مواجهين الشخصية رح تؤدي عليكم هذا الهجوم بشكل مباشر، رح يكون شكلها واضح. إذا ما كنتوا شايفينها لأنكم محاطين بعدة من الشخصيات أو من الوحوش وسمعتوا هذا الصوت، اعملوا رول أو تجنبوا الهجوم بأي شكل من الأشكال. نقطة رقم 3 الموسيقى معناته في أعداء. في أغلب الوقت لما يكون الموسيقى لسه شغالة وبعض الموسيقى بتكون حادة أو حماسية، اعرفوا إنه لسه حواليكم في المنطقة اللي أنتم فيها شخصيات رح تهاجم عليكم أو أنتم محتاجين إنكم تقتلوها. فبالتالي لما تضلكم سامعين إنه في موسيقى فتشوا في المنطقة حواليكم بشكل أحسن وشوفوا مين قاعد بستناكم. النقطة رقم 4 نظام الغنائم في اللعبة، اللوت in the game. اللعبة مش هيفي في هاي الناحية، اللعبة مش مركزة جدا على هاي الناحية. بعض الغنائم موجودة في أماكن معينة فقط، ما بتحتاج إنكم تفتشوا أو تكسروا جميع اللي حواليكم. اللعبة موفرت لكم صناديق بوكسات فيها هي الغنائم اللي انتم رح تلاقوها في هاي اللعبة، وبيحتاج لها بعض التفتيش او بيحتاج لها انكم تروحوا من مساركم المحدد على مسارات جانبية عشان تلاقوا هاي الصناديق. ولكن غير هاي الصناديق ما رح تلاقوا غنائم تانية، يعني التماثيل الفخارات هاي الاشياء اذا بتكسروها ما رح تحصلوا اي شيء. فبالتالي لا تضيعوا وقتكم، بس ركزوا او رح تشوفوا صناديق. هاي الصناديق باغلب الاحيان رح تكون واضحة ومبينة، انما انتم بتحتاجوا بعض الصناديق اللي راح يكون فيها ايتمز مفيدة او غنائم مفيدة انكم تروحوا على طرق جانبية غير الطريق الرئيسي. نيجي للنقاط اللي ممكن نحكي انها مش بديهيات، واول نقطتين راح ابلش فيهم مرتبطين شوي في بعض وبيختصوا في نظام القذائف او البروجكتايل. دائما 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 لما بتواجهوا الشخصية اللي راح تضرب عليكم بروجكتايل او بشكل خاص الشخصية اللي راح تضرب عليكم ليزر بروجكتايلز، always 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 parry them. جدا بسهل عليكم الموضوع لما انتوا راح تواجهوا اكثر من شخصية، اكثر من ستورم تروبر. راح يكون في منهم اللي راح يجوا يضربوكم من قريب وفي منهم بيضربوكم من بعيد. شخصيات راح تهاجم عليكم من بعيد راح تهاجم عليكم بالليزر رايفلز تبعتها، وسهل جدا انكم تعملوا لها باري. وراح يسهل عليكم الموضوع انكم تواجهوا الاعداء القريبة منكم، لانه اول ما تعملوا باري الليزر راح يرجع على الشخصية اللي هاجمتكم فيه ويقضي عليها على طول. النقطة الثانية اللي بتخص القذائف في هاي اللعبة، معظم القذائف راح تكتشفوا بعدين انها راح ترجع على اللي قذفها. فبالتالي دائما لما تواجهوا شخصيات بتقذف عليكم من بعيد راح يكون عندكم الامكانية انكم تتصدوا لها بطريقتين مختلفين. النقطة اللي وراها وهي اللوك اون او تثبيت الكاميرا. انتوا لما بتواجهوا شخصية عندكم الاوبشن انكم تثبتوا الكاميرا على هاي الشخصية وتركزوا عليها عشان تكون سهل بالنسبة لكم تتوجهوا لها وتهاجموها. ولكن عندي نصيحتين لسيناريوهين مختلفين. النصيحة الأولى، إذا كنتوا بتواجهوا شخصيتين أو أقل ثبتوا الكاميرا، استخدموا اللوك أون دائما، بسهل عليكم انكم تتخلصوا من هاي الشخصيات بشكل أسرع وتركزوا على شخصية واحدة وتروحوا بعدين تركزوا على الثاني. إذا كنتوا بتواجهوا 3 شخصيات فما فوق أخذوها مني، ما تسووا تثبيت للكاميرا. Do not lock on. ليش؟ لما بتواجهوا عدة شخصيات وبتركزوا انتوا على شخصية واحدة، الكاميرا رح تحجب عنكم الرؤية من الهجومات اللي جاي من يمينكم من يساركم ومن وراكم، لانها مركزة على الشخصية اللي قدامكم او الشخصية اللي انتوا اخترتوها، وما رح تشوفوا ولا تكونوا ملاحظين الهجوم اللي رح يجي عليكم من النواحي المختلفة. شغلة تانية برضو في هذا الموضوع، انتوا لما بدكم تتجنبوا الهجوم وعاملين لوك، التجنب تبعكم رح يكون باتجاه الشخصية اللي انتوا مثبتين الكاميرا عليها. فبالتالي لو الهجوم من وراكم حاولتوا تتجنبوه وانتم مثبتين الكاميرا على الشخصية اللي امامكم، التجنب تبعكم راح يكون في اتجاه الشخصية اللي انتم مثبتين عليها وليس في اتجاه الهجوم اللي جاي عليكم من وراء. فبالتالي احتمالات انه هذا الهجوم يثبت عليكم او يأذيكم راح تكون اكبر. فلذلك اذا كنتوا محاطين 3 شخصيات فما فوق، ما تستخدموا اللوك اون واضربوا من كل النواحي. فبالتالي ما بتحتاجوا انكم تثبتوا الكاميرا، راح تكونوا لسه قابلين انكم تقضوا على اعدائكم اللي حواليكم. النصيحة اللي وراها، شخصيات اللعبة والوحوش في اللعبة تتفاعل مع بعضها. هذا ايش يعني؟ يعني ممكن انكم تروحوا وتلاقوا منظر انه الوحوش تبعين اللعبة قاعدة بتهاجم جنود، او انه وحوش بتهاجم وحوش. فبالتالي استفيدوا من هاي النقطة
ما في داعي انكم تقاتلوا كل اشي في اللعبة، خلوهم يقاتلوا بعض، ينقصوا من عدد بعض قدر الامكان، بعدين ممكن تكملوا في هذا الطريق او تقضوا على الوحوش او الشخصيات اللي تبقت من لما هاجموا بعض. ومن هاي النقطة برضو في نصيحة اخرى، اللي هو انتم مو محتاجين تقاتلوا كل اشي. في بعض الاحيان بتكونوا انتم مخلصين من بوس فايت، بتكونوا مخلصين من مهمة معينة، او انتم you're running low on health، الروح تبعكم قليلة، فبالتالي ولسه في وحوش في المنطقة اللي انتم فيها، ما بتحتاجوا تهاجموا كل هاي الوحوش لتتجهوا او تروحوا على وجهتكم. عادي جدا تقدروا تتجنبوها وتضلكم مكملين على وجهتكم، وما راح ينقص عليكم اشي او يأثر على القصة بشكل معين. النصيحة اللي وراها بتخص التصدي للشخصيات او الوحوش. الوحوش والشخصيات في اللعبة عندها بعض الادابتيشن او عندها بعض التعديل في حركتها بالنسبة لحركتكم انتو، لشخصيتكم انتو. وهون نصيحتي بالتالي كيف تتجنبوا الهجوم بالتوقيت المناسب. بعض الشخصيات رح تهجم عليكم هجوم من بعيد او انها تركض باتجاهكم، وانتم بتحتاجوا انكم تتجنبوا هذا الهجوم. اذا تجنبتوه بشكل بكير رح تتأذوا من الهجوم، اذا تجنبتوه متأخر رح تتأذوا كمان من الهجوم. فلذلك تدربوا على التوقيت تبعكم. في بعض الشخصيات هجومها ما بيأثر عليكم او ما بيأذيكم بشكل كبير، حاولوا تتعودوا على التجنب معها، والتوقيت تبعكم يكون مناسب جدا. رح يكون تقريبا بآخر لحظة قبل ما يوصلوكم او قبل ما ينهوا حركتهم، واللعبة بمعظم الأحيان تعطيكم المجال إنكم تتجنبوا الهجوم في الوقت المناسب. النصيحة اللي وراها، اللعبة ما بتعتمد على التسلل أبدا. هذا شو يعني؟ في شخصيات دائما لما بدكم تروحوا تواجهوها ظاهرها مقابل لإلكم، أو يعني الشخصية أو الوحش مش منتبه لإلكم، فبالتالي الإشي الطبيعي اللي إحنا ممكن نعمله إنه نتوجه لهاي الشخصية بشكل بطيء عشان نفاجئها في الهجوم. ولكن للأسف في هاي اللعبة غير متواجد هذا الشغلة. حتى لما انتم تكونوا ماشيين بشكل هادئ وتوصلوا لمسافة معينة بينكم وبين هاي الشخصية او هاي الوحش اوتوماتيكلي راح يميزكم وراح يهاجم عليكم. فلذلك ما تضيعوا وقتكم بالتسلل وروحوا اهجموا على طول على الشخصيات وقضوا عليها. النصيحة اللي وراها، برضو بعض الشخصيات اللي بنهاجمها في هاي اللعبة عندها القابلية للتصدي والبلوك، وزي ما احنا عندنا عداد للتصدي بينفذ، الشخصيات اللي عندها القابلية للتصدي كمان يوجد عندها نفس هذا العداد. فبالتالي إذا أنتم غير قابلين إنكم تنزلوا هجوم أو تلاند هيت على هاي الشخصية، اسعوا إنكم تخلوها تستنفذ هذا العداد، وراح تكون عندكم القابلية إنكم بعدين تهاجموها. وهون بدي أذكر نقطة، طبعا هي اللعبة مش حتكون لعبة ستار وورز إذا ما قدرنا نستخدم الفورس. فبالتالي utilize the force، استخدموا الفورس قدر الإمكان. هاي الشخصيات اللي بتتصدى لهجوماتكم إذا استخدمتوا عليها الفورس راح تعيقوها أو راح تصدموها، وبتقدروا تأدوا عليها هجوم في هاي المرحلة لحد ما ترجع وتكون عندها قابلية للتصدي لكم. وآخر نصيحة بتخص ستار وورز، دائما اقرأوا السكانز اللي بيعملها BD1. BD1 هو الروبوت أو الآلي اللي بيكون على ظهركم ومرافقكم في كل رحلتكم في اللعبة. لما بنقتل وحوش أو شخصيات قابلناها لأول مرة، BD1 بيعمل عليها سكان، بيعمل عليها مسح. لما BD1 بيعمل مسح على هاي الشخصيات أو الوحوش، تأكدوا أنكم تقرأوا المعلومات اللي بيعطيكم إياها، لأنها بتفيدكم بعدين في مواجهة هاي الوحوش، وبتعطيكم نصائح أو معلومات عن كيفية حركة أو هجوم هاي الشخصية، فبتقدروا تتعاملوا معها في المرة الجاية. هاي هي النصائح والمعلومات اللي لقيتها أنا فادتني شخصيا، وأتمنى تفيدكم أو تساعدكم خلال لعبكم هاي اللعبة، أو إذا مقررين تلعبوها في المستقبل إن شاء الله. قبل ما أنهي الفيديو وأختم، زي ما حكيت لكم إن شاء الله قناتي حتكون متوفرة على التويتش. تجربتي للألعاب حتكون دائما على التويتش نفسها. جدولي حيكون كالآتي: 5 أيام في الأسبوع من الأحد إلى الخميس من الساعة 5 إلى الساعة 9 توقيت البحرين. وإذا صار وحصل إن شاء الله أي ظرف أو تغيير في الوقت راح أخبركم على قنوات التواصل الاجتماعي، فتأكدوا أنكم تكونوا متابعين هناك إن شاء الله. راح أكون مخصص يومين من هاي ال5 أيام إن شاء الله لألعاب الملتي بلاير، للألعاب الأكثر من لاعب يكون فيها. عندنا ألعاب زي مثلا Call of Duty Warzone، Fall Guys، League of Legends طبعا زي ما انتم عارفين، وبعض من الألعاب الملتي بلاير الثانية راح تشوفوها إن شاء الله على القناة. الأيام الباقي من الجدول راح تكون مخصصة للألعاب اللي هي السنجل بلاير، الستوري دريفن جيمز، وهي الألعاب اللي راح أحب أكون مركز عليها بشكل كبير. أتمنى أشوفكم هناك إن شاء الله، ونراكم إن شاء الله في فيديو آخر ونصائح تانية عن لعبة تانية. وزي دائما دمتم سالمين وإلى اللقاء. Peace.